بسم الله الرحمن الرحيم. يا شهيد يا الله، يا معطي يا الله، يا مانع يا الله، يا خافض يا الله، يا رافع يا الله، يا وكيل يا الله. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد. يا الله يا حافظ يا الله يا حافظ، يا الله يا حافظ، يا الله يا رافع يا الله يا رافع، يا الله يا رافع، يا الله يا بصير، يا الله يا حق، يا الله يا سميع، يا سميع يا الله، يا بصير يا الله، يا حق يا الله. الله القابض الباسط الخافض الرافع، يا الله يا قابض، يا الله يا قابض، يا الله يا قابض، يا الله يا باسط، يا الله يا باسط، يا الله يا باسط، يا سميع يا سميع يا سميع، يا سميع يا سميع، يا رحيم يا رحيم يا رحيم، يا رحيم يا رحيم، يا بصير يا بصير يا بصير، يا بصير يا بصير، يا رحمن يا رحمن يا رحمن، يا رحمن يا رحمن. بسم الله على نفسي ومالي وديني، اللهم ارزني بقضائك وبارك لي فيما قدر لي، حتى لا أحب تعجيل ما. يا شهيد يا الله، يا معطي يا الله، يا مانع يا الله، يا خافض يا الله، يا رافع يا الله، يا وكيل يا الله. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد. يا الله يا حافظ يا الله يا حافظ، يا الله يا حافظ، يا الله يا رافع يا الله يا رافع، يا الله يا رافع، يا الله يا بصير، يا الله يا حق، يا الله يا سميع، يا سميع يا الله، يا بصير يا الله، يا حق يا الله. الله القابض الباسط الخافض الرافع، يا الله يا قابض، يا الله يا قابض، يا الله يا قابض، يا الله يا باسط، يا الله يا باسط، يا الله يا باسط، يا سميع يا سميع يا سميع، يا سميع يا سميع، يا رحيم يا رحيم يا رحيم،
يا رحيم يا رحيم يا بصير يا بصير يا بصير يا بصير يا بصير يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن بسم الله على نفسي ومالي وديني اللهم ارزني بقضائك وبارك لي فيما قدر لي حتى لا أحب تعجيل ما يا شهيد يا الله يا معطي يا الله يا مانع يا الله يا خافض يا الله يا رافع يا الله يا وكيل يا الله قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد يا الله يا حافظ يا الله يا حافظ يا الله يا حافظ يا الله يا رافع يا الله يا رافع يا الله يا رافع يا الله يا بصير يا الله يا حق يا الله يا سميع يا سميع يا الله يا بصير يا الله يا حق يا الله الله القابض الباسط الخافض الرافع يا الله يا قابض يا الله يا قابض يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا باسط يا الله يا باسط يا سميع يا سميع يا سميع يا سميع يا سميع يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا بصير يا بصير يا بصير يا بصير يا بصير يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن بسم الله على نفسي ومالي وديني اللهم ارزني بقضائك وبارك لي فيما قدر لي حتى لا أحب تعجيل ما يا شهيد يا الله يا معطي يا الله يا مانع يا الله يا خافض يا الله يا رافع يا الله يا وكيل يا الله قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد يا الله يا حافظ يا الله يا حافظ يا الله يا حافظ يا الله يا رافع يا الله يا رافع يا الله يا رافع يا الله يا بصير يا الله يا حق يا الله يا سميع يا سميع يا الله يا بصير يا الله يا حق يا الله
الله القابض الباسط الخافض الرافع يا الله يا قابض يا الله يا قابض يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا باسط يا الله يا باسط يا سميع يا سميع يا سميع يا سميع يا سميع يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا بصير يا بصير يا بصير يا بصير يا بصير يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن بسم الله على نفسي ومالي وديني اللهم ارزني بقضائك وبارك لي فيما قدر لي حتى لا أحب تعجيل ما